بيبدأ ملخصنا بويان واللي بتبقى فرحانة إن شاوي هيبقى عندها عيلة، بس سوبي يتضايق لأنهم ممكن يتخلوا عنها وبيروح ماشي وسايبها. وشاوي بتطلب منها إنها تساعدها لأنها هتغني في حفلة الأسبوع اللي جاي، فبتقول لها إيه رأيك نطلب من المعلم صوت؟ وفعلا بتكلمه في التليفون وبيوافق، وبيروح صوت دور عشان يدربهم، وهي بتعمل نفسها واحدة منهم عشان يشجعها هي كمان. هو بيبقى مبسوط بحركتها بس بيداري، ولما بيخلصوا بتبقى الدنيا بتمطر، فبتاخده تشتريله مظلة بس بتكون هي مبلولة. فالكاشير بيقول لها واضح انك بتحبي حبيبك قوي عشان تحميه من المطرة وانت اللي بتتبهدلي، فبيروح يشتريلها منشفة ويشاولو بتيجي عشان تاخده، وبتقوله هي بتحبك ولا ايه؟ فبيقول لها لا، ممكن تكون بتقدرني. وبيجي بقى ميعاد الحفلة والشاوي بتغني حلو وبتبقى مبسوطة، بس سو بيمشي من غير ما يودعها. تاني يوم في المدرسة بتلاقيه بيعزف، فبتكلمه على الشاوي بس بيقول لها إنه بيكره الحفلات دي جدا، بتتعمل على أساس إنها خيرية، بس بيقولوا كلام بيجرحوا بيه قلب الأطفال. ولما بتروح شيو مش بتبعت لها ورق الشغل، فبتقول لها لما اروح هبعتهولك، وبتطلع مش لاقية اي حاجة تركبها عشان تروح، فبتروح ويان بعت اللوكيشن بتاعها لوي عشان يروح يجيبها، وفعلا بيروح لها وبيرجعوا صحاب زي الأول. وبتدخل السكن بتلاقي مامتها في وشها، تبقى خلصت الفلوس اللي معاها وجاية تاخد فلوس بنتها، فبتحول لها اللي معاها وبتقول لها تروح تقعد عند ستها. وسو بيدور في خلفية اللي هيتبنوا شاويه وبيبقوا ناس عادية خالص. تاني يوم بيروح مع ويان وشاوي عشان الزوجين يقعدوا مع البنت، وهما مروحين بتقوله أشوفك بكرة في الملاهي مع شاوي، فبيقول لها إنه مش جاي. بتروح بقى البيت وبتجيب كتب علم النفس اللي درستها عشان تحلل شخصية سو وتعرف تسرق قلبه ازاي. والتاني يوم بيلاقوه جه الملاهي وبيقول لها عشان مش هتعرفي بس تخلي بالك منها، وبتلبسهم توك وبتقعد تتريق عليه، وبتاخدهم وعلى البتاع اللي بتلف دي. وبنعرف انه بيعرف يشوف طشاش كده على بعد 3 خطوات. ولما بتروح البيت بقى مش بتبقى طايقاه وعايزة تضربه. تاني يوم المدرسة اللي هو جه مكانها بترجع تاني، ففترة شغله كده في المدرسة خلصت، وهي بتبقى عندها مشاكل في الشغل فمش بتروح، وبتروح الدار لما بتخلص وبتحاول تخضه، بس هو بيبقى حاسس بيها. وهم مروحين بقى بيقول لها انا ليا عندك سؤال، وبيقول لها انتي معجبة بيا؟ فبتقول له اه، فبيقول لها ايه اللي عاجبك فيا؟ فما بتعرفش ترد، فبيروح ماشي بسرعة وهو بيبقى متضايق. تاني يوم في المدرسة بيودع الولاد وبيمشي، فشاوي بتخرج وراه وبتديله ملبسة كانت مديها لها ويان كهدية وداع. ولما ويان بترجع من اجازتها بتتفاجئ انه خلاص كده مشي، وبتروح تقابل شاوي قبل ما تمشي مع اهلها الجداد، وبيبقى في حد عايز يشوفه، فبيروح قافل تليفونه. فشاولو بتقوله انه كويس انه بيتجاهل ويان لانه حقيقي ما يستاهلهاش، وبتفضل ويان بترن عليه دايما وهو مش بيرد عليها. وحتى لما بيروح يشوف شاوي بيقول لها ما تقولش لويان انه بيشوفها، فهي بتخرج مع اصحابها تشرب، وبيروحوا المكان اللي شيرو شغالة فيه بعد ما سابت شغلها في الإذاعة عشان تعرف تجيب فلوس، وبتتحايل عليها تغني تاني، وبتقعد بقى تفتكر أوقاتهم مع بعض. تاني يوم بتروح لشياوي واللي بتقولها إن سوجا لأ بس قالها ما تقولهاش. وفي يوم بتكتب له رسالة من خلال البرنامج الإذاعي اللي بيسمعه دايما، بتقوله فيها خليني أقولك إيه اللي عجبني فيك، انت مفيش فيك حاجة مميزة غير انك وسيم وموهوب، بس انت عطوف جدا على الأطفال رغم انك بتعاملني بقسوة، ورفضت انك تسمعني حتى واختفيت. وبتبقى هي تعبانة في البيت وبيبقى عايز يرن عليها بس بيتكسف من نفسه لحد بالليل وهي بتتصل بيه وهي مش قادرة خالص، فبيقول لها تبعت اللوكيشن دلوقتي بسرعة، وعلى طول بيبقى قدام البيت. أول ما بتفتح له بتروح واقعة. وبيخلص ملخصنا هنا.
عجبكم الملخص دوسوا لايك سبسكرايب واشوفكم في ملخص تاني. سلام.